السلام عليكم ورحمة الله. ما تنسوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ هاني كلشي بخير الحمد لله. اولا كنشكر الخوت اللي شجعوني وساندوني باش نكمل، وهذا ان دل فانما يدل على حسن اخلاقكم وتواضعكم. اما بالنسبة لهذا الفيديو اللي درتو على قبل الخوت سولوني على كنت درت فيديو ديال الفرق ما بين مقارنة ما بين فيس وبيكان. سولوني commentaire، قالوا لي فين هو الموتور اللي احسن، واش البيكان ولا الفيس؟ كنقول لهم الخوت ان البيكان ولا الفيس ولا الدوكير ولا اي موتور، هادو كلهم chinois، الماكينة تقريبا بحال بحال، والدليل على انهم بحال بحال نفس ال qualité. دابا الا جيتي تقول البيكان، واحد كاسب بيكان غيقول لك راه بيكان مزيانه، واحد كاسب الفيس غيقول لك الفيس راه مزيانه، واحد كاسب الدوكير غيقول لك الدوكير مزيانه، واحد كاسب الريمكو غيقول لك الريمكو مزيانه. يعني دابا هادو الماكينة نفسها، راه الماكينة بحال بحال، راه تقريبا بحال بحال، راه خدمة وحده. حين دابا كيجيو من chinois، هما نفس الشركات، كل شركه، ولكن الماكينة تقريبا راه بحال بحال. والدليل على ذلك ان ال pièce حتى الا بغيت pièce de rechange، pièce ال cylindre هادي يركب الهادي، vilebrequin يركب الهادي، هادي نفس ال pièce، نفس ال pièce تيركب الهادي والهادي، الماكينة كاملة pièce موجود ديالو نفس الشيء. كيف ما قلت لكم الخوت، هاد الماطر ديال ال chinois راه ما كاين حتى فرق بيناتهم، راه كلهم تقريبا بحال بحال نفس الشيء، حيت الماكينة اللي في هادي راه في هادي، ال pièce هو هو. اشنو هو الفرق اللي كيبقى بيناتهم؟ الفرق تيبقى بيناتهم غير في ال carénage، في الشكل ديالو. دابا كل واحد وذوقه. دابا انت الا ارتاح لك ذوقك في الفيس، شري الفيس راه مزيان، ارتاح لك ذوقك في البيكان، راه البيكان تا هو مزيان. وفين كتبقى الافضليه؟ كاين الافضلية بالنسبة لمول الموتور، هو اللي كيحافظ على الموتور. اللي حافظ على الموتور راه غيطول معاه وينجح ليه الموتور ويصدق ليه. اشنو خصك تهلا في الموتور؟ هو تهلا في الزيت، الزيت تبدلو في وقته، هذا هو المهم في الموتور، تبقى الماكينة ديما مزيانه. وحاجه اخرى، الفرق بيناتهم كاين فرق غير في الثمن، كله ثمن. كاين بحال دابا الفيس راه كيدير 9000 درهم، تيقدروا يحيدوا لك ديك 200 درهم. البيكان 8500، ال nouveau ديال 2019، الدوكير ديال 2019 حتى 8500، السي 50 راه 7500 معروفه. هادشي اللي كاين، كيف بقى الفرق بين في الثمن. والموتور اللي جبت لكم اليوم هو زونتيس. هذا الموتور زونتيس هذا داير بحال دوك الموتور الكبار القدام ديال اللي بحال الياما، اللي عنده réservoir القدام، والشكل ديالو قريب لواحد النوع من هارلي، هو محدور، رجلك طلعتي فوق منه رجليك تتبقى محطوطة في الارض، وهو الرويدات ديالو فيهم كبار غلاض، والشكل ديالو زوين، هو تيبان موتور زوين. وحتى الثمن ديالو ما غاليش، الثمن ديالو كيلعب ما بين 9500 حتى 10000 درهم. موتور زوين زعما مقبول، يعني اللي بغى يشري موتور من هذا النوع هذا. والماكينه ديالو الله عمرها دار، ماكينة مزيانه، والوراق ديالو صغار. هو الشكل ديالو تيبان كبير، ولكن الوراق ديالو غير صغار. ولا بغيت تريباري راه تريباري 110، تريباري 125، انت اللي يعجبك، وبقى عندك الوراق صغار وراكب على موتور زوين، والروايد ديالو غلاض، والموتور راه صحيح وتابع كيمكو، كيمكو هي اللي كتدخلو. ونخليكم مع هاد زونتيس.